الفرنسيون ووعدت النقابات العمالية في فرنسا. يخرج الفرنسيون مجددا إلى الشوارع لإيصال صوتهم لحكومة يقولون بأنها لم تعد تصغي إلا لنفسها. يطالبونها بإلغاء بند رفع سن التقاعد من 62 سنة إلى 64 سنة، وهذا ضمن قانون إصلاح نظام التقاعد. مظاهرات مليونية وللمرة السادسة على التوالي. هذه المظاهرات تزامنت معها إضرابات في قطاعات حساسة بالبلد كالمواصلات والقطاع الصحي والتربوي والطاقة وغيرها. إضرابات تسببت في شلل شبه تام في معظم المدن الفرنسية. هذا الشلل الذي يعتبره المتظاهرون ورقة ضغط رابحة وقوية لإلغاء بند رفع سن التقاعد. المظاهرات أيضا شهدت بعض أعمال الشغب ومواجهات بين الشرطة وبين المتظاهرين. أكثر من 11,000 شرطي كان هنا ومتفرقا على معظم الشوارع الفرنسية. المظاهرات أيضا شهدت مشاركة قوية من بعض السياسيين الفرنسيين كنواب في البرلمان الفرنسي وأيضا أعضاء من مجلس الشيوخ الذين قالوا بأنهم لن يتخلوا عن الشعب الفرنسي في هذه المعركة. نستمع إليهم في هذه المداخلات. فعلا الحكومة لا تنصت، فإيمانويل ماكرون متواجد الآن في إفريقيا لا يأبه لنا، رغم أنه يعلم بأن الفرنسيين سيتظاهرون اليوم. يبدو لنا قانون التقاعد غير عادل، حتى وزير فيرون يقول أنه قانون غير مستعجل ولا فائدة منه. لم نعد سذجا ولم نعد نصدق أكاذيب الحكومة. قانون رفع سن التقاعد ل64 سنة غير مجدي، لذا سنتظاهر اليوم وغدا وبعد غد ونقف في وجه الحكومة حتى تلغي مشروع القانون. الحكومة وضعت نفسها في مأزق، اتخذت قرارا من تلقاء نفسها نيابة عن الجميع ورفضت كل مقترحات النقابات، لذا أحملها الشلل الذي تعاني منه فرنسا اليوم. هذا أمر واضح وعلى الحكومة أن تتحمل خطأها. وبدوري أناشد كل الفرنسيين من جميع الفئات، شبابا وكهولا رجالا ونساء، أن يقفوا في وجه الحكومة بطريقة سلمية ودون شك سننتصر. أكيد أننا سننتصر. الحكومة الفرنسية أيضا عولت للتقليل من زخم هذه المظاهرات على تراجع القدرة الشرائية للمواطن الفرنسي المضرب، ولكن النقابات تفطنت إلى هذه النقطة وأسست صناديق لدعم المتظاهرين المضربين الذين تأثروا بسبب الإضرابات وتم الاقتصاص من أجورهم الشهرية، وذلك لبث روح جديدة في المظاهرات وإعطائها كذلك قوة لمواصلة المعركة والوقوف في وجه حكومة ماكرون كما يقول هؤلاء. لقناة النهار، هدى فتوان، باريس.